انا هصورك فيديو. لازم اصور كل لحظة حصلت بيني وبينك. طب ليه؟ طب ليه تعمل كده مع الموضوع في السر بينا؟ طب ليه الفضايح؟ لا يا حلوة، لا. علشان لو مرضتيش تيجيلي افضحك قدام جوزك. يا راجل هو في كده؟ ده انت حبيبي. ده انا سبت اللي عنده 39 سنة وجيت للي عنده 50 سنة عشان لقيت نفسي معاه. عارفين القصة ايه؟ فظيعة. طب قبل ما اقول اي حاجة تعالوا نصلي على النبي كلنا في الكومنتات عليه افضل الصلاة والسلام. النهاردة هنتكلم عن حسام اللي عنده 39 سنة، وعلى محمد اخوه اللي عنده 50 سنة. اخين عايشين في منشأة القناطر. جريمة السوشيال ميديا كله بيتكلم عنها. عملوا ايه؟ حسام عمل ايه في اخوه محمد الكبير اللي عنده 50 سنة؟ حسام متزوج ومحمد متزوج. حسام متجوز واحدة عندها 30 سنة ومخلف منها وقاعد في بيت العيلة. ايوه، الاب والام ميتين بس كل عيل من العيال ليه شقة. ومحمد عنده 50 سنة ومعاه زوجة واولاد كبار. حسام اللي عنده 39 سنة الفرق بينه وبين أخوه 11 سنة. حسام ملهي في شغله وحياته. الأخ الكبير اللي عنده 50 سنة قعد يناغش في مرات أخوه بنت ال30، والهق والمق والكلام اللي بيحصل ده. المهم أغواها. بقوا يعملوا إيه؟ بقوا يقابلوا بعض. لما حسام يكون مش موجود يطلع محمد، مرات محمد مش موجودة تنزل لمحمد في بيته، وعملوا علاقة محرمة، زنا محارم. الله. طب ازاي؟ هي الدنيا اتقلب حالها؟ هي المفروض الست بتروح للراجل الصغير ولا بتروح للراجل الكبير؟ لا، لقت مزاجها عند اخوه اللي عنده 50 سنة. يخرب بيتك، معلش سامحوني. طبعا قعدوا مع بعض كده في العلاقة ويتمزجوا وبتاع لحد ما قال لها بصي، انا عايزه اصور علاقتنا. قالت له ايه ده يا محمد اللي انت بتعمله ده؟ هتصور ايه؟ قال لها الصراحه انا حبيتك وما بقتش قادر استغنى عنك، وممكن في يوم وليله كده تيجي تقولي لي لا، ساعتها بقى هوري الفيديو لجوزك. قالت له مش هيحصل، هو انت بتغير عليا كده؟ ده انا ما بقتش انام مع اخوك اصلا، ده انت كل حياتي، ده انا لقيت معاك الحاجات اللي ما لقيتهاش مع اخوك الشاب الصغير. قال لها يعني صحيح؟ قالت بس هصور برضه. وفعلا محمد صور العلاقة الغير شرعية المحرمة ما بينه وما بين مرات أخوه. الله. وبعدين ولا قبلين أخد الفيديو واحتفظ بيه في الموبايل بتاعه. وإيه اللي حصل؟ اللي حصل إن طبعا مرات محمد غفلانة، وحسام جوز المدعوة السفلة دي غفلان. لحد ما حسام كان قاعد على قهوة ومعاه صحابه بيتفرج على تلفزيون كده ولا ماتش. راح واحد صاحبه قوي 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 قال له يا حسام انا عايزك في موضوع. قال له ايه؟ قال له بصراحة في فيديو منتشر لاخوك وهو نايم مع واحدة. قال له يا دي الفضيحة، يا دي المصيبة، طول عمره مجرسنا. حتى بعد ما كبر كده برضو كان فضحنا، برضو كان فضحنا زمان وكنا بنستر عليه. المهم انها ما تكونش من البلد. قال له من البلد. قال له يا دي المصيبة، يا دي الكارثة، من البلد، يا دي المصيبة السودا، طول عمره فضحنا. المهم ما تكونش من عيلتنا. قال له من عيلتكم. قال له يا دي الفضايح، يا دي المصيبة، يا دي عيلتنا، قريبتنا يعني. قال له قريبتكم يعني؟ قال لي مين يا ابني؟ قول لي مين. قال له بص هو الفيديو معايا وكده وانا شفت الفيديو دون، بس بصراحة. قال له طب شفت الفيديو ازاي؟ قال له بص مش مهم شفته ازاي، المهم ان هو مع واحدة قريبتنا. قال له طب مين قريبتنا اللي فضحنا فيها ديا وجرسنا؟ يا دي الفضايح، يا دي المصايب، يا الله يرحمك ياما، الله يرحمك يا ابويا، يا وكنت شفتوا اليوم ده كنت جرالكوا وسوالكوا ماتوا مقهوري. قال له بصراحة الفيديو ده مع مراتك. قال له ايه؟ مراتي؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ انت اتهبلت، انت اتجننت. جري محمد
قصدي جري حسام على اخوه محمد، وقعد ينادي ويزعق في البيت: انا هطلع مش عارفه ايه، انا هقتلك، انت ازاي تنام مع مراتي؟ انت طبعا مرات محمد وعياله كله بيسمع والدنيا بتسمع. ومراته قال لها: ازاي اللي انت بتقوله ده؟ انت ازاي؟ انا اخوك الكبير، ازاي اخد في شرف اخويا؟ هات مراتك. نزلت مراته قال لها: انت مع اخويا؟ قالت له: يا لهوي يا لهوي يا لهوي، ايه اللي انت بتقوله ده؟ انت بتفضحني، انت اخوك ده راجل كبير، ده قد ابويا، انت ازاي تقول كده؟ انت ازاي تعمل كده؟ يا دي المصيبه يا دي الفضيحه، الله يخرب بيتك، فضحتني وعريت. ايه ده؟ انا على بيت ابويا، انا مش هسكت لك انا. فمحمد حسام قعد كده وبص لمحمد اخوه، قال: ايه ده يعني؟ دي اشاعات؟ قال له: اشاعات؟ اي حد بيملك على اخوك وبيحاول يقويك على اخوك ولا بيسب في عرض اخوك تسكت له؟ يا ابني تيت. وراح هوب لطش وقلم. قال: خلاص يا اخويا انا اسف، حقك عليا، حقك عليا يا مراتي يا حبيبتي، حقك عليا يا اخويا يا حبيبي. وجري حسام على صاحبه اللي هو قال له ان في فيديو منتشر لاخوك مع واحده. مسكه وقال له: بص عليا الطلاق، لو ما وريتني الفيديو ده لكون قتلك. قال له: انت مش مصدقني؟ طيب خد المفاجأة بقى، ان البلد كلها ايه شافت الفيديو. قال له: ازاي؟ قال له: اخوك كان في شغله وسايب التليفون، واحد لعب في التليفون لقى الفيديو ده على في الاستوديو في موبايل اخوك، راح واخده بعته لنفسه وشيره في البلد كلها. طب انا عايزه اشوف الفيديو عشان اتاكد انها مراتي. قال له: ماله، انا هديك الفيديو. راح مديله الفيديو وشافه، لقى فعلا اخوه محمد مع مراته على سريره في اوضه نومه، واستغرب. ده بيشقلبها زي السمكه في الزيت. ايه ده اللي هي بتعمله ده ما بتعملش كده معايا. يا نهار ابوك اسود. ايه ده؟ إيه ده؟ اخويا اللي عنده 50 سنة يعمل معاكي كده وانتي مزاجك ده انتي ما فيش كده معايا؟ ده ايه ده؟ انا خروف بقى. قال لك بس مفيش حل. فضل يرقد لاخوه ويحفر في الزريبة ورا البيت حفرة كبيرة يعمل له قبر، لحد ما مراته وعياله، مرات محمد وعياله، راحوا عند اهلها يومين، وجاب اخوه وقتله وراح رميه في الحفرة دي ودفنه. محدش يعلم حاجة. وعاش حياته عادي لحد بعد يومين 3 رجعت مراته وعياله من عند اهلها، وقالوا له، البت قالت له: يا ابويا، ابويا فين يا عمي؟ قال لها: مش عارف يا عم، ده انا بطلبه بالتليفون، التليفون مقفول. قال لها: ما اعرفش. ندوروا عليه هنا هنا هنا. البت قالت: ابدا، انا ابويا حصل له حاجه. ومراته وعياله قالوا: لا ده حصل له حاجه. جري وبلغوا البوليس. وبقى في التحقيقات البنت قالت ان عمها كان متخانق مع ابوها وسبه، وقايل ان هو على علاقة بمراته، فهي البت بتتهم عمها مباشر. طبعا النيابة جابت الفيديو وتم التحقيق فيه، وجابوا الزوجة اللي اعترفت انه فعلا عملت علاقة معاه، وانكرت اثناء ما جوزها عرف، خوفا ان هو يقتلها او يفضحها في البلد. لكن البلد بقى كلها عرفت وخلاص. وطبعا حسام بعد ما ضيقوا الخناق عليه اعترف ان هو قتل اخوه، وجابوا الجثة اللي تحللت وتعفنت خلال 3 ايام، الجو حر جدا، واعترف بكل حاجة انه قتل اخوه. طيب، مع احترامي لكل الموجودين، طبعا انا مش ببرر الجريمة. الجريمة خطأ لا محالة، مفيش فيها كلام. بس هو مين اللي المفروض يتقتل؟ الست اللي هي باعت شرفك، ولا اخوك، ولا الاتنين؟ بس انا شايفة ان انت جيت قتلت اخوك وعشت حياتك 3 4 ايام مع مراتك عادي، والدنيا بيس يا مان. طيب هي مش المفروض ليها عقاب برضو؟ طيب ايه الاسباب اللي عملت كده؟ يعني الناس بتروح للشاب الصغير وهي راحت للراجل الكبير. ايه؟ انت مش نافع خالص؟ انت مش زوج في بيتك؟ طب انت فعلا لو راجل ما كنتش قتلت اخوك. كانت اللي تستحق القتل هي الزوجة، لانها فرطت في شرفها، ولولا انها اديت له سكة واديته حتة ناعمة كده ما كانش قدر يتجرأ انه يقرب منها. لله الامر من قبل ومن بعد. وهي دي قصة النهاردة. الجريمة، الجريمة، الفضيحة، المصيبة، الكارثة اللي موجودة، وان الجرائم اللي ابتدت تزيد قوي دي، انا مش عارفة في ايه يا جدعان. هنعمل ايه؟ هنعمل ايه في الدنيا؟ يعني احنا عايشين في دنيا
مش زي ما قلت لكم في دنيا وردي، مش في الجنة. احنا عايشين في دنيا فيها خير وشر. هي دي قصة النهاردة. قولوا لنا رأيكم فيها، وقولوا لي في الكومنتات هو مين اللي كان يستحق القتل، الاتنين ولا الزوجة ولا الأخ بس والزوجة معصومة من الخطأ؟ عرفونا واكتبوا لنا في الكومنتات وقولوا لنا ايه حكمكم على القصة دي وعلى الزوجة، وهل الزوج فعل أو حسام عمل الصح ولا كانت أركان الجريمة ناقصة؟ شكرا لكم وشكرا لحبايبي متابعين قصص وحكايات هدى، وانتظروني تاني في قصة جديدة في قصص وحكايات هدى.